محمد عيد مدير الصيدلية المركزية للمستشفيات، وأيضا معنا ضيف حبيبة محمودة في فقرة حدث وحديث. صباح الخير حبيبة. صباح الخير سي عيد، وشكرا على حضورك معنا. صباح الخير. صباح النور زميلي فتح، صباح الخير مشاهدينا. سيد عياد، أول سؤال نبدأ به نقاشنا هذا، إذا كان ممكن تحدثنا عن الأدوية المحلية الصنع المستعملة في المستشفيات عبر التراب الوطني. بسم الله الرحمن الرحيم، أشكركم على الاستضافة هذه. الأدوية اللي مصنعة محليا حاليا الصيدلية المركزية للمستشفيات هي تمد الأولوية للإنتاج الوطني عبر دفتر المناقصات محلي dédié à la production locale. On a près de 172 produits qui sont fabriqués localement à usage hospitalier. اللي رانا عطينا له كاع الاهتمامات باش يكون شراء محليا من عند المنتجين المحليين، وهذا راح قلص لنا فاتوره الاستيراد. كي شريناهم محليا قلص لنا فاتوره الاستيراد حوالي 50 مليون دولار. لو كان ما شريناهمش محليا رانا رايحين نامبورتيو لي برودوي هذوما، والعمله الصعبه اللي راح تروح للخارج. الوغ كون دي برودكتور لوكو، حنا نمدوا الاهميه لا برودكسيون لوكال، ميم كي يكون ان سول برودكتور لوكال، ميم افلو طوندو نشريو عند لو لوكال باسكو راهو هنا محلي نتفاهموا معاه، يقدر يخدم اون ايكيب دوز ايكيب ترواز ايكيب لكن بخصوص فعاليه الدواء سي عياد وايضا حبيبه، نعرف حنا الجزائريين يقول لك باللي دائما المنتوج تاع الجزائري ماشي فعال كما المنتوج تاع المستورد. انا نظن بلي هذا ما عندوش ثقه في المنتوج المحلي ان صح التعبير. نظن بلي الثقه بدات تتكون باسكو هنا سي ان بروبليم بوكو بليس بسيكولوجيك. دي فوا بنادم يولف في بواط ولا اون كولور يقول لك هذا دواء محلي، من الدواء المحلي او يخدع كاع الرقابه، يخدع كاع الملفات التقنيه، يخدع لو لابورتوار كونترول وما يسجلش هكذاك برك، ونفس التركيبه نفس الوصفه. هنايا مي انا ما نظنش دوكا الناس والفت الانتاج المحلي باسكو لا بلوبار تاع لي برودوي فارماسيوتيك كي سون كوميرسياليزي اون الجيري يا بوكو بلوس دو برودوي دو ريفيرونس اللي راهم يسجلوهم وراهم لي رومبورس، والمريض الجزائري راه يستهلكهم وما فيه حتى اشكال. نعم. إذا كان ممكن هنا تقول بأنه أكثر من 172 دواء محلي تمون بها المستشفيات، لكن رغم ذلك نلاحظ أن الصيدلية المركزية للمستشفيات تعاني يعني أزمة ديون، يعني عندكم مستحقات كبيرة جدا لدى المستشفيات. إذا كان ممكن تحدثنا عن قيمة المستحقات وكيف سيتم التعامل مع هذه المستشفيات، يعني وأنه أغلبيتهم مستشفيات جامعية. المستشفيات على كل حال عندهم بيدجي فونكسيونمون، والصيدليه المركزيه للمستشفيات الدوله لي بوفوار بيبليك خداو كل التدابير اللازمه باش مولونا وعطاونا لي كريدي نيسيسير بور كون بويس فير فاس او بروغرام دابروفيزيونمون اي او بروغرام دو ديستريبيسيون تاع الطلبات تاع كاع المستشفيات على القطر الوطني. كيف تقدر يعني المستحقات هذه؟ المستحقات تاع طلب الاستشفاء، طلبات المستشفيات. لا، ديونكم ديونكم العالقه لدى المستشفيات الجامعيه. الديون هي على كل حال ديون اشاك فوا يا دي ديباسمون في لا كونسوماسيون في الطلب نتاع المستشفيات، كيكون فيه عجز يكون عندنا دين بيان سور. من بعد الدوله تاخذ الاجراءات اللازمه باش دير لاسينيسمون تاع لي كريونس كي سون ديتوني سور لي ستركتور هوسبيتاليير. تقول بأنكم تمونوا المستشفيات وفيه وفرة للأدوية، لكن المواطن أو المريض يصدم دائما لما يروح يداوي في المستشفى ما كاش دواء. ما تعليقهم هنا سيد؟ على كل حال في المستشفى يقول لك ما كاش دواء. حنا على كل حال دي فوا عندنا بعض المشاكل وين حنا يجونا بعض المرضى افيك دي زوردونونس يقول لك انا الدواء هذا عطاوه لي قالوا لي روح، وحنا الدواء هذاك عندنا موفر في الصيدليه المركزيه للمستشفيات، ما نقدروش نبيعوه للبارتيكولي باسكو سي ان برودوي ا يوزاج هوسبيتالي. حنا ندخل مع المستشفى نعيطوا لهم ونقول لهم باللي كاين مريض وجانا، حنا لو برودوي لي ديسپونيبل فو لو ليفر يا با بروبليم. دي فوا كاين بروبليم دو كومونيكاسيون اي دو بروسيدور. حاليا الصيدليه المركزيه للمستشفيات حنا خممنا في هذا المشكل، رانا في المرحله الاخيره اون ديفلوبي لو بون كوموند الكترونيك باش يقولوا كاع المستشفيات
ا ديستونس يديروا لي كوموند تاعهم. لهذا النقطه السيد عياد، تقول يعني أنكم تتعاملوا بطريقه محكمه مع المستشفيات. كان هناك حاله لزميل معنا في المهنه، امه راحت باش تجري عمليه جراحيه على عينها في المستشفى، يقول لها ما عندناش خيط جراحه. خيط الجراحه هو كان هذا يعني ابسط شيء. خيط الجراحه كاين منتج محلي وطني عنده دار المناقصه معنا كمنتج وطني، والعجز اللي عنده في الانتاج تاعو حنا درنا مناقصه دوليه، والخيط متوفر بكميه لازمه وما حتى اشكال. حتى المخدر هناك المخدر كواشف تحاليل طبيه افونير فيزيتي فوار دو فيزي لي ستوك. لكن ما تشوفش انه ربما اذا الصيدليه المركزيه للمستشفيات وفرت هذا، ولكن احيانا في المستشفى يقول لك ما كاش، هل ربما فيه تلاعب يعني في توجيه الادويه يعني والمواد المخصصه عيادات خاصه؟ هنا هذا المشكل، هذا هو مشكل داخلي في المؤسسه. عندها مدير وعندها اطارات وعندها قانون داخلي، سي تاو دو جيري لو برودوي فارماسيوتيك. دايور تعليمات وزير الصحه تعليمات صارمه في لو ريونيون دو ترافاي مع المدراء باش يكون فيها متابعه في الستوك تاع الميديكامون. ما يقعدش لو فارماسيان شاف تاع لوبيتال هو اللي يتحمل المسؤوليه وحده، لازم ميم لو جيستيونير وهذا الوزير باش يكون فيها متابعه، وباش ما يكونش فيها ان ستوك بارتو في السيرفيس في لا فارماسي سنترال تاع لوبيتال، باش يكون فيها بوكو بلوس دو ميتريز في لا جيستيون دي ستوك حتى للمريض. كان فيه يعني اسمه رئيس مصلحة في إحدى المستشفيات هنا في الجزائر متهم بتحويل ملياري، ما قيمته يعني ملياري سنتيم من أدوية القلب إلى عيادة خاصة بحيدرة. هل سمعتم بهذه القضية وكيف تم التعامل معها؟ أنا هذه القضية كيف يتم تحويل الدواء من جهة نحو عيادات خاصة، ولما يروح المواطن البسيط يقول له ما كاش دواء، يوجهوا نحو على كل حال الصيدليات. القضية هذه ما تخص لا فارماسي سنترال دي زوبيتو، تخص المستشفى، والوزارة عندها مفتشية عامة اللي راهي تعمل في الميدان، وراهي تروح وتراقب وفي دي رابور، البرون دي ديسيزيون فيرم كونت يساجي باش نلعبوا بلي ديني بوبليك، وما فيهاش لعب، ياخذوا الاجراءات الصارمه وفيه مام عقوبات اللي تروح بعيد. مثلا هذا المشكل ما يكونش عقوبه من توصل عقوبات دوك، ولا فيها دي بروف باللي الناس حولت ادويه وصافي يدير على فولي سرقت. هنايا عقوبات صارمه، عقوبات العداله تكفل بهم. في بعض الاحيان المريض يكون عنده مرض نادر والدواء غير متوفر هنا في الجزائر، غير متوفر في المستشفى، هل تلجأ الصيدليه المركزيه للمستشفيات الى رخص الاستيراد المؤقت ومتى؟ شوفي لي برودوي تاع لي مالادي اورفلين متوفرين، كاينه ليست كي كوميرسياليزي بار لا فارماسي سنترال دي زوبيتو، وعندهم كاع المرضى على القطر الوطني راهم يسون بريزون شارج. ولا كي تتكلمي على ادويه جديده اللي مازال ما تسجلتش ولا مازال ما دخلتش للجزائر، هذه حاجه واحده اخرى. دواء كيكون طالب لازم يكون فريمون كاين نشخصوا الامراض، يكونوا المرضى مشخصين، وكاين المرضى باش من بعد لا ديريكسيون جينيرال لا فارماسي مع المنتج يجي يحط الملف ويتسجل البرودوي، ومن بعد نقدروا نستوردوه. باسكو كاين مرضى ما نخلقوش حنايا نجيبوا نسجلوا دواء الوغ كو لي مالاد نيكزيست با. ا ما كونيسونس انا واش عندي المعطيات، tous les maladies orphelines actuellement ils sont pris en charge. D'ailleurs حنا l'ardoise la plus volumineuse et la plus coûteuse عندنا سي لا كونسيرولوجي، لا بريزون شارج تاع لا كونسيرولوجي مع البرنامج تاع رئيس الجمهوريه سي عبد العزيز بوتفليقه بارابور او بلان كونسير اللي رانا حنايا تقريبا 40% تاع الفاتوره تروح لي مالادي دو لا كونسيرولوجي، و20% تروح لي مالادي تاع توسكي دو ليماتولوجي. عندنا هنا تعطيك نظره بلي 60% من الفاتوره راهي تروح للونكولوجي ليماتولوجي ولي مالادي اورفولين. صافي دير كاينه اون بون بريزون شارج على ليشال ناسيونال، باسكو لازم نعرفوا ونديروا المقارنه ما مع جيراننا. عندنا جيراننا راهم في الكوتي، عندنا الافارقه لا بي سي اش، حنا اوني اكطوالمون مومبر في لا كامي سي لي سنترال داشا افريكان، اوني 22 مومبر. رانا عندنا دوكا نظره على الشعوب على الدول الاخرى كيفاش راهي
تاخذ اون شارج لا بوبيلاسيون، ما ياخذوش اون شارج لا لكن ما نقدروش نقارنوا، ياخذوا كلش غير لا كونسيرون. عياد لا ما نقدروش نقارنوا، يعني الامكانيات الماديه تاعنا تاعهم ما راهيش كيف لا مقارنه يعني بالمداخل تاعنا والميزانيه تاع قطاع الصحه، يعني لا ما نقدروش نظلموهم. لا باش نعرفوا واش راهي دير الدوله في كامل الجهودات. سي فري كو الدوله تاعنا قد اسمه لا بريزون شارج تاع لي مالاد مجاني، بصح باش الناس لازم يعرف المريض شحال راهو يتكلف للدوله. هكذا برك نو اتيتر انديكاتيف بلا ما يخلص، على بالنا بلا ين بريزون شارج غراتويت، بصح لازم نعطوا له بور فالوريزي لو ترافاي كي اون تران دو سو فير بار لي بوفوار بوبليك. سي با ان ترافاي دو موندر، سي دو غروز ايفور مويان هيومان ماتيريال فينونسي. لازم الناس يفو بوزيتيفي باسكو حنا توجور كي يخص ان برودوي نقوموا عليه القيامه، الوغ كو دون على ترافير لو موند اونتي يا دي طونسيون سور دي برودوي. روح تدخل في لايناسام اون فرانس تشوف لا ليست دي ليست ريبتير يحط لك هذا روتري. عندهم بديل، عندهم جينيريك، عندهم. احنا تانا عندنا البديل، احنا القائمه تاعنا فيها يلا انا هذا رحت نحوس عليه في الفارماسي ما عندوش بديل. واسمه هذا الدواء اعطيني واسمه. يلا شوف يقول لي اسمه اقرا. اورغاميتريل تاع الحساسيه ما عندوش، يقول لك ما عندوش جانيس في الصيدليه. لا دوكا في الصيدليات الخواص تتكلم لي على الصيدليات الخواص. حنا كصيدليه مركزيه للمستشفيات عرفنا استقرار هذا الربع سنين هذو اللي جازوا، استقرار كبير وملحوظ في لا ميتريز تاع لي ستوك تاع لامبورطاسيون ديستريبيسيون. تتكلم لي على الادويه اللي موزعه في لي زوفيسين. لي زوفيسين عندهم دي زامبورطاتور خواص اللي راهم يدوا لي بروغرام دامبورطاسيون تاعهم لا ديريكسيون جينيرال دو لا فارماسي، ومن بعد هما يامبورتيو لي برودوي اللي ديستريبي فير لي غروسيس ولي غروسيس اللي ديستريبي فير لي زوفيسين. دوك ولا كان هاد المتقاولين انا ما نقدرش نتكلم في راسهم ولا ندير روحي في راسهم، ولا كان فيه اشكال وعندهم ديسفونكسيونمون بروبليم. حنايا الجزائر خدات الاجراءات، عندهم دفتر شروط نورمالمون تو لي زامبورطاتور دواف ديتونير ان ستوك سيكوريتي دو 3 موا باش كي يكون فيه كاش مشكل عنده الوقت باش بور ريبوندير. حديثك عن دوك هذايا تتكلم لا ليست فيها بلوس دو 4000 برودوي فورمي دوزاج، كاين فيها لا سبيسياليتي وفيها لي جينيريك. وفي لي جينيريك تلقى حنا في التسجيل تلقى 5 6 7 8 9 جينيريك مسجلين. كي يخص الناس من بعد توالف ان جينيريك توالفوا كي يكون يخص كاين دوطر سي لو ميم برودوي لا ميم كومبوزيسيون يخص يقول لك ما كانش، ماشي ما كانش باسكو والف هذاك الدواء. تقول لي يصرى مشكل دون زون طون يقدر يكون مشكل ما كاش، ومن بعد كاين لي بريزون شارج رابيدمون بلا ريغولاسيون مع لا ديريكسيون جينيرال دو فارماسي مع لا سو ديريكسيون تاع لا فارماسي هوسبيتالير بارابور لا بي سي اش، او في لا ديريكسيون جينيرال دو فارماسي مينيستير دو لا سونتي عندها سو ديريكسيون اللي تتكفل بلي بروغرام وتتابع وتدوموندي ميم هاد المستوردين قال واش كاسكو فوز افي رياليزي كوم امبورطاسيون، كاسكو فوز افي ديستريبي. مؤخرا الوزير عطى تعليمات وقال لهم اللي يتلاعب رانا ناخذوا اجراءات صارمه، ماشي نعطيكم البروغرام دامبورطاسيون باش تجيبوا لي برودوي فارماسيوتيك ومن بعد كي تعرفوا بلي ان برودوي فيه اون طونسيون ديروه كوم برودوي دابيل. هذا ما لازمش يكون كي يقدر يسمى. هنا ما لازمش نكونوا لازم يفو بوزيتيفي واش راه دير الدوله. ميم احيانا الواقع ميم لي سانديكات اسمح لي ميم لي سانديكات تاع لي زوفيسيين الجماعه كامل اللي سون سونسيبيليزي بور لو بون سونس بور لو بون فونكسيونمون. الواقع دي فوا كاين بروبليم دو بالك. عندكم مخزون عند البي سي اش عندها مخزون؟ لا بي سي اش عندها مخزون. شحال مده الصلاحيه تاعو اذا كان ممكن؟ حنا المخزون تاعنا يفاري اونتر 3 4 5 موا باسكو يا اون دون دي سير يا دي زونتري دي سورتي. بلاد بحجم الجزائر ومستشفيات جامعيه مخزون ل5 أو 6 اشهر لو صرا يعني اي حاجه لا قدر الله حرب او كارثه او اي حاجه يعني وصلت جوستومون المخزون 3 شهور يكفي، 6 شهور يبالغ فيه باسكو عندك ان ستوك كوميرسيال لو يجي. المخزون هذا اللي كوتو باسكو فيه لي برودوي اسونسيال وفيه لي برودوي اورسيك اون كات كاتاستروف ناتورال بور فير فاس ا سيت كاتاستروف ناتورال عندك مخزون اللي باش تلبي الطلبيات في الحين. هذا يكفي عندنا المخزون يكفي، والدوله هي اللي راهي تراقب وراهي تدعم باش يكون فيه مخزون ويكون فيه اون كونتينيتي داكتيفيتي اون بيرينيتي دون لاكتيفيتي اي دون لا ديستريبيسيون دي برودوي فارماسيوتيك بارابور او ستركتور هوسبيتالير ا ليشال ناسيونال. يفو جامي لوبليي باسكو ما راناش قالوا ليفر غير في لو نور ولا لاس لو نور لو سيد تو لو تيرتوار ناسيونال والله ويا اون بوليكلينيك لا ولا ان اوبيتال الدواء يلحقوا. هناك ظاهرات تفضلي ظاهرات
الأدوية المنتهية الصلاحية سيد عياد، في كل سنة نلاحظ أن بعض المستشفيات تلجأ إلى حرق أطنان وأطنان من الأدوية. إذا كان ممكن بعض التفاصيل بخصوص هذه القضية بلغة الأرقام إذا كان ممكن. احنا بالنسبة لبرودوي فارماسيوتيك بيريمي، احنا في على مستوى الصيدلية المركزية للمستشفيات فتحنا الملف هذا، فتحنا الملف اللي عنده كاين أدوية اللي عندهم بريسك 20 طون من اللي تبيريماو، وزقينا ونا ابلي لي فورنيسور عرضناهم جاو موجودين في المستشفيات، ونا نيغوسي معاهم. حنا عندنا في لابيسياج ونا نيغوسي معاهم باش عاودوا داو لهم الادويه، هما تكفلوا بهم ورمبورساو لنا الادويه هادو اون دوفيز اون موني دوريجين اي اون دينار. القوانين الخواص هنا محلين رمبورساو اون دينار، ولي زيترونجي رمبورساو ايزون في دي فيرمون او كونت دو لابيسياج اون دوفيز دي رمبورسمون. اون ا اسيني لا سيتوياسيون presque 1,6 milliard de dinars remboursés وكاين قعدوا لنا 400 مليون دو دينار راهم اون فوا دو رومبورسمون راهم في البايب. كمية هذه الأدوية كمية ما نقدروش نقول احنا كميات ماشي كبار، لكن ربما المبلغ بالعملة الصعبة شحال؟ المبلغ بالعملة الصعبة كي تقول انت 2 مليار دو دينار نعطوها ابوبري واحد باش ما نغلطوش باسكو كان دورة دوفيز الدور حوالي في 25 مليون اورو اللي ريكوبيريناها، يعني استرجعتها من الادويه منتهيه الصلاحيه، منتهيه الصلاحيه تكفل بها عمرها 20 سنه المخبر اللي بحال. نعم سيد عياد، انت قلت انه فيها مجهودات ماشي 20 سنه، على مده على مدار 20 سنه انا فيها ناسينيسمون جينيرال تطهير. نعم سيد عياد، انت ذكرت قلت بانه فيه مجهودات كبيره يعني لا تقوم بها وزاره الصحه والصيدليه المركزيه للمستشفيات، انه فيه وفره في الادويه، لكن ما تشوفش انه المشكل الاكبر اليوم راهو على مستوى المستشفيات في توزيع واستعمال هذه الادويه؟ يعني مثلا الادويه تاع السرطان تقول بانه 40% من البيدج يعني من الميزانيه تروح لادويه مرضى السرطان، لكن في كل مره مستشفيات يقول لك ما فيش يعني الدواء، ما فيش ربما نظره لإعادة طريقة التسيير فيما يخص هذا المشكل. نعم هذا المشكل هذا حاليا وزارة الصحة راهي دايرة مشروع تاع لوجيسيال اللي راهو لو ديفلوبور راهو يافونسي فيه دون ان كادر دان بارتناريا افيك لو فوديك. راهم يديفلوبيو في ان لوجيسيال بور لا تراسابيليتي دي برودوي فارماسيوتيك دو لا فارماسي سنترال جوسكو مالاد. حنا عندنا لا تراسابيليتي كونت اون امبورت اون ستوك اون ديستريبي بار لو بار كونتيتي، ما كاش مشكل. من الصيدليه المركزيه تاع المستشفى حتى للمريض، هذا كان فيه مشروع اللي الوزير يراقب فيه ويتبع فيه باش ان شاء الله فوار لو جور. هذا تقارير ضد المستشفيات، هذا المشروع كي يكمل راح يسهل لنا المهمات تاع لا ريغولاسيون. رفعتوا تقارير ضد المستشفيات اللي اكتشفتوا ربما فيه تلاعبات في حنا كي يكون فيها ماشي تلاعبات، ما نقولوش تلاعبات، سوء تسيير. حنا كونت اون ريسوا دي كوموند وكي نشوفوا ليستوريك تاع لوبيتال لا موين دو كونسوماسيون تاعو ابيتويل الي باغ اكزومبل 2000 ومن بعد يجيني افيك ان بون كوموند دو 2000 لا 3000 ما نعطيلوش 2000 لا 3000، يكون في تحقيق مسبق، نعطيلو لا كونتيتي اللي كمل في يديها ون دوموندي دي زيكسبليكاسيون علاش il a demandé la quantité supplémentaire si c'est justifié s'il y a un pic في لي مالادي ولا عنده ان بيك فريمون جوستيفي نعطيو له الكميه اللازمه. مي داخل المستشفى دوكا ان شاء الله مع التعليمات تاع وزير الصحه راهم دوك لا جيستيون تاع الميديكامون او نيفو دو لوبيتال سا فا شونجي. La pharmacie centrale, les pharmaciens au niveau des hôpitaux, ils vont prendre leur activité et leurs prérogatives كما لازم الحال. على ذكر مرضى السرطان سيد عياد، كان فيه فضيحة وين تقول أنه مرضى السرطان تمت معالجتهم بأدوية إسرائيلية الصنع. هل تنفي أم تؤكد ما كاش أدوية دخلت عن طريق مخبر؟ لا دوك نفهمك، ما كاش أدوية إسرائيلية الصنع. فيه دي لابوراتوار اللي كانوا يديروا دي جينيريك في مرض السرطان qui ont été phagocytés, qui ont été achetés par un laboratoire إسرائيلي. ومعروف انه المخابر الاسرائيليه هي متحكمه في سوق الدواء في العالم. ديك كي تشري هذا المخبر يتشرى
حنا لا الجزائر تحبس ما تزيدش تخدم مع هذاك المخبر وتشوف مخابر واحده اخرى دوطرز التيرناتيف بور ابروفيزيوني السوق الوطني. يعني كانت هذه لا غالب باسكو حنا كي يكون فيه لابوراتوار اسرائيلي اللي فاغوسيتي نوت لابوراتوار حنا تم تحبس. لكن سي عياد معروف انه عالميا انه المخابر الاسرائيليه تاع الدواء هي حاكمه المونوبول تاع الدواء في العالم، في السوق يعني العالمي ما حكمش على المونوبول. لكن ما تقدرش ربما احيانا يعني كاين ادويه حصريا يعني مخابر اسرائيليه. يا اخي شوف يا اخي الادويه هذو كاين مخابر عالميه والمخابر كبيره بزاف. حنايا البروبليم تاعنا حنا لا سوليسيون تاعنا بور لالجيري عندنا مخابر اجنبيه لان نجيبوا معها عندها الادويه اللي ماشي مصنعه في الجزائر. حنا لافونير تاعنا سي لاندستري لوكال. راكم متحققين انه هذه المخابر ما تتعاملش مع والمخابر الوطنيه اللوكال راهم يفكروا دوكا باش يصنعوا الادويه تاع لا كونسيرولوجي اي ميم دوتر برودوي كونت يطومب دون الدومين بيبليك بيان سور ميم لا بي سي اش بارابور او بلان ا سون بلان دو ديفلوبمون 2018 on a lancé un plan de développement, le bon de commande électronique, la normalisation, la mise à niveau, la certification, la cartographie des risques, le plan stratégique. هذا كاع باش راح ندخلوا في اطار باش نولوا كيما قال لك نديروا الاستيراد والانتاج ثاني. وقتاش نوصلوا ربما لمرحله انه بلغ 90% من الادويه ننتجوها محليا؟ شحال؟ 90% من الادويه يا اخي باش تقول 90% بالادويه تنتجها انا ما نظنش. حنا دوك نلحقوا ولا لحقنا 70 ولا 80% سا سري اكستراوردينار. في افاق قريبه. ما تنساش باللي عندنا 143 usines de fabrication toute forme sèche injectable pâteuse galinique وكاين اخرى راهي في اون بيرسبكتيف باش تبدا الانتاج. نظن حنا دوك حاليا راهي الانتاج الوطني اون فالور راهو يدور في 70%. اون فوليوم راهو يدور في راهو لا ديباسي لي 50%. هذا مشجع. حنا الانتاج راح نقدروا ننتجوا الادويه اللي تطيح دون الدومين بيبليك يا اوكان بروبليم مي يورا توجور دي برودوي انوفون دي نوفيل موليكول اللي راح الجزائر تشريهم بور المرضى تاعهم ولي بوفوار بيبليك راهم يمدوا لي مويان نيسيسير بور بروند سي اون شارج. هل هناك مشروع افيك دي موليكول دانيير جينيراسيون؟ باسكو مؤخرا سمعنا باللي كاين الناس تقول لك كاين دي برودوي ما مش يحبوش يجيبوهم. كاين بعض الادويه تسجلت في هذا 2018 تسجلت في 2018 لي بيجي تاعهم تاع لي زوبيتون دار في 2017 تسجلت. كاين لي زيكسبير كي فون ستاتيو سور هاد الادويه وين يفون تاتر يوتيليزي اي لا تراسابيليتي تاعهم باسكو الادويه اللي فيها قيمه ماليه كبيره ولازم لا تراسابيليتي ولو سويفي تاع لي باسيون. هذه الدوله الوزير مع لي زيكسبير كي فون statuer sur le fonctionnement et sur l'utilisation de ces produits-là, mais فيها خير كبير. دوك ميم لا بيجيتيزاسيون تاعهم ان شاء الله الفاصل. كآخر سؤال سيد عياد، متى ستتحول البي سي اش من شركه للتوزيع الى شركه منتجه؟ الاخت لا بي سي اش ان شاء الله هنا ميم التعليمات تاع وزير الصحه باش ندخلوا في الانتاج ولازم حنا ندخلوا في الانتاج. مي الانتاج معنا حنا رانا في هذا رانا اون ايت ان تران دو بريباري اون ا ريسو كيلكو بروبوزيسيون دون لو كادر دون جوينت فونتور افيك دي لابوراتوار ايترونجي. رانا في لا فاز بريسك فينال باش نقدموهم لمجلس الاداره تاع الشركه تاع الصيدله المركزيه للمستشفيات يابروفيو لنا المشاريع وان شاء الله نبداو الانتاج. وان شاء الله الانتاج اللي نديرو حنا اون فا با توشي لي برودوي كي سون ديجا برودوي لوكالمون ولا اللي راهم اون بروجي. اون فا توشي دي برودوي اللي واحد ما راهو يديرهم باش هكذا ما يكونش فيها صراع محلي وداخلي باش كل واحد يخدم وكل واحد يفا كونتريبيو اي ابورتي ان بلوس بور لالجيري. شكرا جزيلا حبيبه محمودي. سي عياد قبل ما نختموا تبع شويه الرياضه. نعم. بعيدا عن مشاكل الادويه، شكون الفريق اللي تنصروا في كاس العالم؟ انا الفريق اللي كنت ناصره في الكاس العالم ما نكذبش عليك حنا لي زالجيريان لا بريبار يتبعوا البرازيل راحوا. وبعد البرازيل عندك منتخب احتياطي؟ بعد البرازيل عندي بالك لونجلتير يعني. والبارح بلجيكا، كنت بلجيكي البارح. لي زالجيريان بالبريسك كاع كانوا بلجيكيين. يلا رياض محرز انتقل الى مانشستر سيتي، كيفاش تشوف؟ ان شاء الله نتمنوا له كل التوفيق وكل النجاح باسكو رياض محرز طفل لاباس به. نهار حالي لوزيتش كان اونترينور كي جابو قال لهم هذا الولد هذا راح يكون فيه خير كبير على عامين فوزالي فار كاس كيف هذا والحمد لله هاو الحق. دوك لازم يزيد ينضج اونكور بليس سا سرا اون تري غروند اكسبيريونس بولي باسكو تنقل الفريق كبير وكبير جدا. il aura une autre culture ça ne sera que bénéfique pour l'Algérie.
يلا كيما يعرف يجاوب في قطاع الادويه جاوب مليح في قطاع الرياضه. اذا شكرا جزيلا السي محمد عياد المدير العام للصيدليه المركزيه للمستشفيات. حبيبه واش ناصر انت؟ تصل الفريق الوطني.